اليوم إن شاء الله je voudrais partager un secret avec vous. Un secret اللي كنعرفو أنا ça fait des années et كنت قريته في un très grand livre و dernièrement عاوتاني j'ai relu des livres ولقيت فيهم la même chose. Alors j'ai reçu pas mal de messages من عندكم شي وحدين كيسولوني سارة pourquoi est-ce que tu partages juste les bonnes nouvelles et tu partages pas autre chose sachant qu'il y a des choses horribles qui se passent d'abord في المغرب في العالم كامل et toi tu en parles pas. Alors درت هاد la story juste pour vous répondre. Alors أنا كنآمن بواحد لا لوا ديال الكون اللي هي لا لوا d'attraction. c'est-à-dire اي حاجه كنفكروا فيها بزاف واي حاجه كنديروا عليها اون فيكساسيون هذيك هي الحاجه اللي كتبقى وكتثبت كانت زوينه اولا كانت خايبه. c'est-à-dire الا بقيت انا aujourd'hui je me fixe sur le nombre de malades اللي كاين sur la situation catastrophique اللي كاينه في d'autres pays notamment l'Italie, l'Espagne, la France, les pays الاخرين, l'Iran, ainsi de suite. Anna, je préfère me fixer sur l'espoir, je préfère me fixer sur les bons signes. كنبقى كنقلب عليهم وكنبقى نتبعهم. الحمد لله شفت بزاف ديال الحوايج بوزيتيف. pour une fois كنحس براسي je suis très très fière de mon pays, très très fière de mon pays من الاول حتى الاخر. Sa Majesté le roi, vraiment il nous a montré que c'est un roi de cœur. الحمد لله. le gouvernement, الناس تحركوا المخزن, الشعب يعني بين على واحد الحضاره وبين على واحد القوه ديالو. فريمون كنحسوا براسنا اون تري فيير. هذا الشيء افون مالوغوزمون ما كناش كنحسوا به. pour une fois je peux dire je suis marocaine قدام العالم كامل وانا je suis très fière. donc غير باش نرجع لكم لو بوين الاولاني لا لوا d'attraction. what resists persists. c'est-à-dire اي حاجه كنركزوا عليها هي اللي كتبقى. سي ان شوا بيرسونيل ديالي. كنحاول نركز على لي بون سيني. حنا اصلا ليتر هومان سي بحال ان ايمون. ليمون كنعرفوا انه كيقدر ياتيغي اي كور فيه لو ميتال وحنايا كنقدروا ناتيغيو اي حاجه حنا كنفكروا فيها. اي حاجه عندنا في لي بونسي ديالنا في لي كرويونس ديالنا كنطلقوا واحد بحال الذبذبات وهذوك الذبذبات هما اللي كياتيغيو لينا داكشي اللي كنفكروا فيه. باغ اكزومبل انا قلت اليوم انا ما خصنيش نمرض بالكورونا, ما خصنيش نمرض بلو فيروس كورونا. انا الدماغ ديالي شنو غادي يفهم؟ الدماغ ديالي غادي يفهم انا خصني pour moi كنقول جيسبر ان شاء الله باذن الله تفوت هاد لا بيريود وان شاء الله نكون اون بون سانتي. لا فامي ديالي, لي زامي ديالي, الناس اللي كنعرف والناس اللي ما كنعرفش كاملين يكونوا اون تري بون سانتي. هادي هي لا فيكساسيون ديالي, هادي اللي دايره في البال ديالي. وكنقول يا ربي ان شاء الله منين تفوت هاد لا بيريود لاكتيفيتي كوميرسيال ديالي elle va reprendre et on va ان شاء الله cartonner et on va tout récupérer. هاد la période difficile, هاد la période d'arrêt اللي c'était pas prévu, on avait beaucoup investi, on avait beaucoup travaillé, on avait beaucoup préparé pour cette période, vraiment pour être à la hauteur et plus. Allah subhanahu wa ta'ala ما بغاش, قدر الله وما شاء فعل. وحنايا كمسلمين الحمد لله راضيين بقضاء الله بالقدر ديالو وحمد الله وشكرينو. انا كنقول من دابا كنحس انه ان شاء الله منين غتسالي هاد لا بيريود هادي on va tout récupérer et tout le monde va récupérer. C'est vrai que les savants قريت بزاف ديال لي زارتيكل على لي بيريود كيف ما قلت لكم قريت بزاف ديال لي زارتيكل اللي كيهضروا على لا كريز, على لا بيريود بلوتو اللي كتجي ابري لا كريز. سي فري كتقدر تكون اون بيتيت بيريود ديفيسيل, سي نورمال لان كيكون بحال واحد الركود اقتصادي في هاد لا بيريود اللي حنا جالسين وسادين فيها. سي دي كوميرس اللي يلاه داروا لا ريبريز ديالهم فريمون افيكاس في هاد لا بيريود دو كريز. دونك نحاولوا حتى حنا نركزوا على ان شاء الله ليسبوار ان شاء الله وما نيأسوش. وفي هاد لا بيريود اللي حنايا جالسين نحاولوا نديروا دي ريشيرش, نحاولوا نشوفوا كيفاش نطوروا لو بيزنس ديالنا ابري ان شاء الله. نحاولوا نوجدوا من دابا دي بلان بي, دي بلان سي, دي بلان دي ميم. نحاولوا نطوروا من الراس ديالنا. غير الناس اللي غيجيو يقولوا لي ساره هاد لا لوا داتراكسيون منين جبتيها, منين جايه, شنو هي لا سورس ديالها؟ لانني حتى انا من الناس ملي كنقرا اي حاجه كنبغي نعرف شنو هي لا سورس ديالها عاد باش نقدر نتيقها ونقدر نامن بها وندخلها في لي كرويونس ديالي. لا لوا داتراكسيون بالنسبه ليا هي اون بارتي ديال الايمان ديالنا اللي هو حسن الظن بالله سبحانه وتعالى. يعني ما لقيتلهاش نوتر ديفينيسيون اون عرب من غير هادي, حسن الظن بالله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى كيقول لنا ادعوني استجب لكم, ماشي ادعوني نفكر ولا ادعوني
ما نعطيكمش، ادعوني استجب لكم. يعني الدعاء معنيته الاجابه، يعني اي حاجه كتمناها غير، ولكن خصك تكون صادق مع الله سبحانه وتعالى، وتكون كتقول مادام ان الله سبحانه وتعالى قال ادعوني استجب لكم الا وغيستجب ليا، اذا انا ملي غادي ندعي خص يكون عندي ليا حاجه كتمناها غير، ولكن خصك تكون صادق مع الله سبحانه وتعالى، وتكون كتقول مادام ان الله سبحانه وتعالى قال ادعوني استجب لكم الا وغيستجب ليا، اذا انا ملي غادي ندعي خص يكون عندي ليا، يعني انا ملي نكون كندعي خص يكون عندي اليقين ان الله سبحانه وتعالى غيستجب ليا. وهذا هو لو برينسيپ ديال لا لوا داتراكسيون. حاول تفكر في داكشي البوزيتيف، حاول تقول ان شاء الله جو في ريستي اون بون سونتي، ما فامي حتى هي غتكون اون بون سونتي ان شاء الله. ابري لا كريز ان شاء الله اون فا ريبروندر لو ترافاي، اون فا ريبروندر لاكتيفيتي ديالنا. داك الرزق اللي كان غيجيني في هذا لو موا د مارس ولا د افريل ان شاء الله ربي غادي يعطيه ليا في جوان ولا جويي ولا اوت ولا هذا الرزق ديالنا غادي ناخذوه حتى، وان شاء الله الرزق ديالنا غادي ناخذوه لاخر سنتيم ماشي غير لاخر درهم. اللي غادي يسولني يقول لي كيفاش غادي نقدروا نطبقوا هاد لا لوا داتراكسيون، حاولوا ديروا ورقه وستيلو ولا ان طابلو قدامكم، كتبوا فيه فريمون داكشي اللي بغيتو، داكشي اللي كتمناو، ماشي داكشي اللي ما بغيتوش. داكشي اللي ما بغيتوش حاولوا تحيدوه من الدماغ ديالكم. كتب انا بغيت نبقى اون بون سونتي، انا بغيت والديا نشوفهم في احسن حال، انا بغيت ان شاء الله الخدمه ديالي، انا بغيت whatever، اي حاجه كتفكروا فيها وباغي. من بعد قل مع راسك الله سبحانه وتعالى غادي يستجب لي الدعاء، وغادي دير في بالك انه ديجا استجب لك الدعاء، وغادي تحس بواحد الفرحه لان ان شاء الله غادي تكون اون بون سونتي، وغادي تكون داكشي كامل اللي كنتي كاتبه في الورقه ديالك. ومن بعد غتحس، ومن بعد غتبقى لك لا ديرنيير ايتاب، هي غتخليها على الله، غدير اللي عليك ومن بعد غتخليها على الله. وهذا الشيء اللي كنقولوا ليه التوكل على الله سبحانه وتعالى. you let go.